السلام عليكم ومرحبا بكم في فيديو جديد. اليوم جبت لكم وصفة تشارك ولا كعب الغزال، كل واحد وكيفاه يعيط له. هنايا في bol ولا في بسينة نجيبو 3 كيلات تاع فرينة كيما تشوفوا، يعني الكيلة اللي تعبروا بها ديروا بها كاع الفرينة تاعكم كملوا بها. هنا جبت قرصة تاع الملح، 2 مغارف كبار تاع السكر، سكر عادي cristallisé زعما ماشي سكر بودرة ولا. ونفس الكيلة اللي كيلنا بها الفرينة نجيبو كيلة تاع السمن. واذا بغيتو تستخدموا عفوا المارغرين ولا زعما normal، sinon السمن يعطي واحد البنة ويجي مبسس الكاطو تاعنا ويجي بزاف هشيش وبزاف شباب، يعني ننصح به هو. mais اذا ما توفرش normal تقدروا تستعملوا المارغرين، يعني نفس النتيجة mais ماشي نفس البنة، فهمتوني؟ donc نتوما كي تكملوا تبسوها تخرج لكم كيما هذيك الكريه اللي وريت لكم. هنا نزيدوا قرصة برك تاع levure chimique ولا تاع خميره كيميائية تاع الكاطو، ونخلطوا المكونات تاعنا. من بعد راح نجيبوا كيله تاع الماء، يعني تكون معمره تاع بالماء، نزيدوا عليها غير واحد شوية تاع المازهر، يعني ما تكثروش بزاف parce que المازهر راه يقصح la pâte. حنا خصنا la pâte تاعنا تقعد طرية، sinon تقصح لكم، يعني ما تكثروش بزاف ديروا نص بالنص، لا ديروا غير شوية للبنه، وتاني باش يعطي هذاك العطر تاعه. وكما قلت لكم نجمعوا حتى يعني تتشكل عندنا واحد la pâte ما قاصحة ما طرية، يعني بيناتهم، يعني تكون normal، يعني مهم تتشد وما تكونش تتلصق في اليدين. هذا ما كان. نجمعو مليح. انا هنا كان عاد مازال خاصني زدت كملت الماء، يعني الماء راح يكون على حسب، انا وريت لكم هذيك الكيله mais انا جاتني اكثر، جاتني زوج، جاتني كيله ونص تاع الماء شدت لي، يعني خدات لي العجينة كيله ونص تاع الماء والمازهر. والعجينه هذيك كيما وريت لكم تجي طرية كيما هكا وفي هذاك القوام. donc للحشو جبت كيله تاع الكاوكاو، زدت عليهم مغرف كبيرة تاع الزبدة، 2 مغارف كبار تاع السكر cristallisé ماشي سكر بودره ولا، زدت نكهة تاع اللوز الحلو ماشي المر، زدت غير شوية ماشي بزاف، واللي بغات تستغني عليه يعني مكون اختياري، هو يعطينا برك واحد البنه وخلاص. هذا ما كان. ونخلطو مليح لهذيك الحشوه تاعنا ونجمعوها بالمازهر. المازهر كل واحد يعني على حسب ال quantité ولا اللي راه مستخدمها، يعني الكمية اللي راه مستخدمها على حساب. هنا انا قعدت نرش ونلم، يعني ما نقدرش نحدد لكم شحال mais راح تجيكم في واحد هكا ربع كاس تاع لاتاي هكا، je pense كيما هكا. ونجمعوا الحشو تاعنا كيما راكم تشاهدوا. انا هنايا راني عاد نجمع فيه، هذه هي. هنايا وريت لكم كيفاش يجي، يعني شاد روحو ما يجيش دايب ولا يتفتت ولا. هنا راني نوريكم كيفاش راني نشكل في التشارك تاعي. خديت هنا des boules، تقدروا توزنوهم كيما تقدروا ديروا عينكم ميزانكم كيما انايا، يعني احنا ما موالفينش نوزنوه، نديرو برك عيننا ميزاننا ويجوا الحبات كيف كيف. donc نجيبو هنايا الكره تاعنا نحطوها في الطابله في الحلال كيما راكم تشوفوا، نحطو الحشو تاعنا، نغلقو عليه مليح باش ما يخرج هذوك الاطراف، ونحربشو كيما الحربوش normal، وندوروا له الودنين تاعو، يعني الشكل المتعارف تاع التشارك ولا تاع كعب الغزال، كل واحد وكيفاه يبغى يعيط له. انا راح نوريكم 2 حبات باش تشوفوا كيفاش يعني وتجي سهلة. وكي تحربشو خلوه في الوسط دائما bombé، يعني ما ما ترقوهش في الوسط، لازم يجي شوي bombé والاطراف هما اللي يجوا شوية رقاق. هنا هذه الحبة الزوجة، يعني نفس الخطوات، نغلقوا تاني الاطراف، نسيت نقول لكم يعني كلشي تغلقوه قاع الحشوه باش ما تخرجش. هكذا وندورو ونخدمو تاوعنا الحبات هادو كامل، وتكملوا كيما هاك حتى نكملوا قاع الكمية تاعنا. كانت هاد الكمية تخرج لكم اكثر من 30 حبه، يعني انا ما كفانيش الوقت باش نحسبها، وزدت تكل يعني قولوا نصف الكمية ولا ربع الكمية كلاوها. هنا وريتها لكم بعد ما طاب كما راكم تشوفوا، حمر يعني استنيه غير يصفر غير شوية حتى اللي يقول يحمر شوية برك وعبسي عليه، parce que هو ما تشعلوش عليه من الفوق يقساح لكم، donc ما تشعلوش من الفوق، هذه نصيحة، ما تشعلوش من الفوق. انا وريت لكم غير كمية صغيرة. هنا جبت في récipient المزهر، كاين اللي يبغوا يديروا شربات وما نعرف واش، دبروا رسامكم يعني كل واحد واش يبغي. انا نبغي غير المزهر، يعني قلت لكم في récipient درت المزهر، نحط الحبات تاعي. انا شفتها شوية ناقص، donc زدت عليه شوية تاع المزهر باش قاع تعمر تاعي. وهي هي صح ما تطولوش فيه في المزهر، يعني غير تدخلوه وتخرجوه. انا هنا شوية طولت به، المهم نتوما غير دخلوه وخرجوه، يعني غير يتشرب شوية ماشي بزاف. نحطو الحبات تاعنا نقطروهم، نديرو نقطرو. انا وريت لكم هذاك ال plateau parce que راح نحط فيهم باش المزهر يقطر، يعني الزايد هذاك يهود. هنايا في récipient واحد اخرى نجيبو sucre glace ولا السكر الناعم ونحطو فيه الكعب تاعنا. Bon قبل هذا نجيبو papier absorbant عفوا، ونشفو به الحبات تاعنا من تحت بهذا papier absorbant ولا سربيته ولا غير باش ما ينديناش السكر الناعم تاعنا. يكتشفو كي يتندى يولي يديرنا هذوك الكويرات، نخلوه ينشف غير واحد شوية باش كي نديرو له الماء ما يكورلناش هذاك sucre glace تاعنا، parce que يكون يندي ويدير لنا هذاك sucre glace تاعنا كويرات. حنا ماناش باغيين هاد ال résultat. المهم نحطو الشارك تاعنا ولا كعب الغزال تما، كي شغل نديروه تحته ونغطوه نكوفروه bien بال sucre glace. هنا كي تخرج ننفضوها الحبة ونواصلوا قاع الحبة تاعنا نكملوهم كيما هكا. كيما تشوفوا انا راني نغلق عليهم مليح، وهذاك باش يحكم فيهم en même temps يجيني هكا متساوي، يعني ما يجيش زعما جهة طالعه جهة هابطة هكا، وزعما تزيدوا نتوما هذاك الزائد تنحيوه، يعني تخلو غير la forme هذيك هي. هنا راني جبتها لكم في صحن التقديم، وقطعت لكم هنايا حبه باش تشوفوا كيفاش حيجي. شوف ما بقى لي غير نقول لكم ان شاء الله تجربوه وينال الاعجاب تاعكم ان شاء الله.